متابعيني في ريفيو بالعربي، إذا أنتم كنتم من صناع المحتوى ولا بودكاسترز، ستريمرز ولا جيمرز، اليوم هذه الحلقة مخصصة لكم لتعرفوا شو أنسب كمبيوتر في هذه المجالات. لما حبيت إني أطور من جودة المحتوى تبعي وطريقة تصنيعه، حطيت في بالي إنه أهم نقطة عندي هي الكمبيوتر. والكمبيوتر لازم يكون معالجه سريع وسعة تخزينه عالية، وبنفس الوقت يكون قوي من ناحية الرندرينج والجرافيكس. فحطيت في بالي إنه لازم أخلي ميزانية بقدر 6000 درهم إماراتي لأطور هذا الجهاز. وبنفس الوقت كنت محتار بين ان اختار لابتوب ولا ديسكتوب ولا AIO PC. فتعالوا معي اليوم لنكتشف شو احسن اختيار بالنسبه لي. Stay tuned. ثلاثة أجهزة اللي نختار بينهم، أي واحد منهم بيكون الأفضل بالنسبة لنا. لنبتدي بأول جهاز واللي هو الكل في واحد AIO. الجهاز هذا معروف عنه بيستخدموه المهندسين والجرافيك ديزاينرز للميزة الجميلة اللي فيها اللي هي بتكون شاشة اللمس. لكن هل فعلا ممكن يخدمنا في كل متطلباتنا؟ إيجابيات هذا الجهاز بتكون كالتالي: الجهاز هذا بتميز بالمساحة اللي بياخدها على الأسطح، يعني ما في كوابل كثيرة طالع منه وفقط بيكون جهاز واحد بدون الكيبورد والماوس طبعا. ومن ناحية الشاشة فدائما رح تشوفوا شاشة هذا الجهاز كبيرة وبتناسب أي حد بيرغب يعمل عليها جرافيكس أو تصاميم، واستهلاكه للكهرباء أخف بكثير من الديسكتوب واللابتوب. لكن ما بيخلى هذا الجهاز من سلبيات، والسلبية الأساسية إنه سعره غالي إذا حابين نحط كل المعايير اللي طالبينها من إديتنج ولا فيديو جيمز. وإذا اجت له ضربة أو صار له شيء، الجهاز صعب الصيانة وما عندكم بديل للقطع المتضررة، فعليكم إنكم تروحوا للشركة المصنعة. والشغل الوحيد اللي ممكن أعدل عليها هي سعة التخزين فقط. فخلينا نشوف الأجهزة الثانية. الجهاز الثاني اللي كثير من الناس رح تتوجه له هو اللابتوب أو الكمبيوتر المحمول، وهذا الجهاز خدمني خلال السنوات الماضية في كل الفيديوهات اللي محملها على القناة. لكن هل ممكن أرجع له وأخليه منصة عمل بالنسبة لي؟ خلينا نشوف إيجابيات وسلبيات. اللابتوب بيتميز بقدرة الشخص إنه يشتغل في أي مكان بتواجد فيه، وحجم ووزن اللابتوب صار مختلف كثير عن السنوات اللي مضت بخفة وزنه وتعدد حجم الشاشة. وبتعتمد هذه النقطة على نوع اللابتوب اللي راغبين فيه، سواء للعمل، للجيمز أو لتصفح النت. والشركات اللي بتصنع هذه اللابتوبات بتكون مستثمرة كثير في برمجته ليكون مستقر وما يعلق أو يخترب من ناحية القطع اللي مركبينها. ومن ناحية الأمان راح تشوفوا اللابتوبات فيها نظام حماية عن طريق البصمة أو عن طريق التعرف على وجه المستخدم. لكن مع مرور السنوات اللابتوب فيه سلبيات، فنظام التهوية في اللابتوب بخف وبتزيد حرارته، وعمر البطارية بتخف كمان على كثرة الاستخدام. وإذا حاطينه في مكان عام أو مسافرين ممكن ينسرق منكم، وإذا وقع منكم أو وقع عليه شيء ممكن يخترق. وأهم نقطة بين هذول النقط إنه صعب التخصيص، يعني ما فيني أختار نوع القطع اللي أنا محتاجها. خلينا ننتقل ونشوف آخر جهاز عندنا. آخر جهاز عندنا هو الديسكتوب أو الكمبيوتر المكتبي، وهذا الجهاز ممكن يكون تحت شركة مصنعة أو قطع من مختلف الشركات اللي ممكن تجمعوها. فالديسكتوب طول هالفترة هو اختيار لكثير من الشركات الجيمرز والفيديو اديتورز. والديسكتوب يعتبر من أكثر الأجهزة اللي دائما فيها تطور للقطع. خلينا نبتدي بإيجابيات هذا الجهاز. فالجهاز عنده خيارات كثير للأحجام المتوفرة، ممكن يكون أصغر من اللابتوب ليوصل أكبر من شاشة 27 بوصة. وبتميز بتوفر القطع من كثير من الشركات حسب المواصفات اللي حابينها تكون في هذا الجهاز، بتسعير أقل من اللابتوب إذا اخترتوا نفس القطع. وبعد ما تستخدموا هذه القطع ممكن بعد 3 أو 4 سنوات ترجعوا تبيعوها، فاستثماركم بيكون أقل التكاليف مقارنة بالجهازين اللي ذكرناهم سابقا. لكن ضريبة إنه يكون عندكم ديسكتوب بتكون كالتالي: إذا أنتم من الأشخاص اللي بينزعجوا من الصوت، فالديسكتوب يعتبر من أعلى الأصوات لما يشتغل على أقصى درجة من العمل، وبيعتمد هذا الشيء على نوع من المراوح. وأغلب الديسكتوب بتكون أوزانها ثقيلة وصعب التنقل بسبب القطع اللي راح تاخدوها معاكم، شاشة، كيبورد وماوس. ولأركز على أهم نقطة هي معدل استهلاك الكهرباء، فأغلب الباور سبلايز أو مورد الكهرباء لهذه الأجهزة بتكون أكثر من 500 واط، وكل ما كانت القطع أقوى كل ما زادت القوة المطلوبة لتشغيل هذه القطع. بعد ما شفنا هذول الثلاث أجهزة، برأيكم الشخصي شو أنسب جهاز؟ هل هو AIO ولا اللابتوب ولا الديسكتوب؟ اكتبوا لي بالكومنتات تحت شو رايكم، وبنفس الوقت تابعوني في الحلقة القادمة لأخبركم شو الجهاز اللي اخترته وليش اخترت هذا الجهاز. شكرا لمتابعتكم ونراكم في الحلقة القادمة. مع السلامة.